السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا مع وصفه جديدة. في هذا الفيديو غادي نحضر معكم هذا الكيك اللي غنطيبوه في الكسكاس بدون بيض وبدون حليب، كيجي غزال بزاف وخفيف وساهل دغيا كيوجد. مكونات اللي هما بساط بزاف، ونخليكم مع الوصفة. ونبداو بسم الله. هنا خديت كاس غادي نوضع فيه معلقه ديال السكر، نص معلقه من الخميرات الحلويات، ومعلقة من الكاكاو. غادي نخلطوا هاد المكونات. من بعد غادي نضيفوا معلقه من الدقيق الابيض، وغادي نعاودو نخلطوا المكونات مزيان. من بعد غادي نضيف معلقه ديال الزيت، وغنضيف 3 المعالق من الماء عادي ديال الروبيني، وغادي نخلطوا هاد المكونات مزيان. وتحاولوا توصلوا المعلقة لتحت ديال الكاس باش ما يبقاش مجموع لكم فيها الدقيق. كنخلطوه مزيان. وكيجينا القوام ديال هاد الخليط على هذا الشكل اللي كتشوفوا. صافي هنا غادي نضيف الشوكولاتة كحل. صافي هنا بنفس الطريقة وجدت 3 الكيسان. من بعد هنا كناخذوا البرمة اللي فيها الماء يكون طالع، وكنوضعوا عليها الكسكاس. من بعد كنحطوا هذوك الكؤوس في الكسكاس، وكنغطيوه هكا بشي فوطه ولا شي زيف، وكنغطيوه بالغلاقه. صافي وكنخليو هذاك الكيك ديالنا حتى كيطيب، غا دغيا كيطيب. من بعد هنايا كنشوفوه هكا بشي cordon واش طاب. وكانت هذه هي الوصفة ديالنا، وصفه اللي ساهله واقتصادية وجات غزاله بزاف. كما كتشوفوا معايا هذاك الكيك كيجي خفيف. نتمنى تعجبكم الوصفة وجربوها، وغنقول لكم بالسلامة عليكم. ان شاء الله نتلاقاكم في فيديو جديد مع وصفات جداد.